السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو هادي اليوم جبت لكم بواحد الحلوه سميتها لي غاليت دو نوا دو كوكو. هاد الحلوه هادي كتباع في لي باتيسري، زوينه وبنينه، انا بعدا كتعجبني كتحمقني. فدابا غادي نبدا معكم بالمقادير وطريقه ديال التحضير. اول حاجه البنات كنشدوا 4 6 ديال بياض البيض، كنعزلو الصفر على البيض وكنخليو غير بياض البيض. كنديرو 6 ديال بياض البيض مع زلافه ديال الكوك. الكوك يكون من النوعيه الجيده. باش غنعرفوا حنا الكوك من النوعيه الجيده؟ ملي كتشديه وكتحكيه هكا بصبعانك كيكون هكا مزيت. الاخر كاين هذاك رخيص وكاين اللي ثمنه هذا. وكنزيدو زلافه ديال السكر. خصنا البنات نحترموا المقادير لان هاد الوصفه هذه كتبغي احترام للمقادير. يعني 6 ديال بياض البيض وزلافه ديال سنيده وزلافه ديال الكوك مع واحد القبيصه ديال الملحه. وكنخلطوا المقادير وكنبقاو نخلطوا بحال هكا حتى كتعجن لينا. من بعد غادي نوريكم ان شاء الله اشنو غادي نديرو. من بعد البنات غادي نحطوها في واحد الحمام مريم. غادي هاد الخليط ديالنا ديال الكوك غادي نقلبوه في واحد الكاسرول وغادي نديروه في حمام مريم. غادي نديرو واحد هكا اللي بغيتو كاسرونه اكبر من الاخرى ولا شي حاجه. وما غاديش نحطوها نيشان العافيه، نحطوها في ديك الحمام مريم في الماء المغلى. غادي نحطوها في ديك الماء المغلى. ايوا كيف ما كتشوفوا صافي. دابا غادي نقلبها في الكاسرونه. انا درت دابا البريمه ديالي، ها هي كيف كتشوفوا الماء راه غليان. حطيت فوق منها الكاسرول اللي دايره فيها الكوك ديالنا، الكوك مع الخليط اللي درنا. وغادي نبقاو كنخلطوا المده من ما بين نقولوا حنايا ما بين 5 دقائق حتى 8 دقائق. ان هادشي اللي بقيت كنخلطها حتى هذيك السنيده ديالي دابت والبيض ديالي تا حسيت به داب. والعجينه كتزيد كترخى وكتعلك، كتجي زوينه. نتمنى ان شاء الله تجربوها. مهم بعد ما دابا زولناها من فوق الحمام مريم غادي نقلبوها في نفس الاناء اللي خلطنا فيه النوب الاولى. نتوما كيف ما كتشوفوا راه كيزيد كيتعجن كيرجع معجن معلك. وصافي. ومن بعد ملي كنقلبوها في الاناء اللي خلطنا فيه في الاول كنجيبوا الفيلم اليمونتير وكنغطيوها وكنخليوها تبرد على الاقل واحد الساعه ديال المكانه. هاد نبداو نشكلوها ان شاء الله. ها نتوما معايا خصكم تتبعوا هاد كيفاش صوبتها والطريقه كيفاش صوبتها. الا تبعتوها كونوا اكيدين غادي تنجح لكم ان شاء الله. هنا البنات كانت كتصورني بنتي، كانت بنتي هي اللي كتصور ليا. المهم قبلوا عليا وصافي. راه كتعرفوا يعني الواحد يديه بوحدو ما يمكنش يعني يشد بيد ويقاد بيد. فعطيت لبنتي الصغيره هي اللي كانت كتصور ليا. المهم انا دابا باش نوريكم شنو درت، كيفاش صوبتها وكيفاش قديتها. المهم دابا غادي نخليها على الاقل ساعه المكانه. دابا البنات انا راه ما خليتهاش غير ساعه، خليتها اكثر. الوقيته اللي كنت كنصاوب فيها راه كانت 3 ديال العشيه. يعني انا منين صاوبتها مع 3 مع 11 ديال الصباح وخليتها ارتاحت حتى 3 ديال العشيه عاد بديت كنشكلها. والمهم انتما كيف ما كتشوفوا راه شويه جمعت راسها. ضروري خصنا نديرو في يدينا شويه ديال الزيت لانها كتكون كتلصق. فدابا غادي نبدا نشكلها. ومن بعد ملي غادي نشكلوها غادي نشعل الفران من تحت. هاد الدرجه منين بديت نشكل فيها كنت ديجا شعلت الفران خصو يسخن. من بعد ملي كتبغيو تدخلوا الحليوه ديالكم كتنقصوا العافيه مزيان، كتنقصوها كتخليوها مهيله وكتدخلوا الحليوه ديالكم حتى كتحمر شويه من تحت. ملي كتحمر شويه من تحت كتهبطوا لاطا ديالكم لتحت، كتهبطوها باش كتحمر عاوتاني من الوجه. المهم ها نتوما معايا تنوريكم ان شاء الله الشكل النهائي.
ديالي وجدات هانتوما كما كتشوفوا. دابا البنات غادي نشد شي وحيدات غادي نلصقهم بنيسلي. ها هو نيسلي. المهم هذا راه درت منه عاود درت منه بقى لي هاد شويه هذا. غادي نشدو شي وحيدات هكا هانتوما كما كتشوفوا. محمر وغزال زوين. نشدو بحال هكا شويه. نزيدو واحد شويه بحال هكا. غادي نلصقو مع شي وحده تكون بحال هكا. نحطوه هنا نشدو وحده اخرى. البنات ها لي غاليت دو نوا دو كوكو هاهما وجدوا. كيجيو في الحقيقه بنان وغزالين. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم. ما تنساوش البنات اللي ما مشترك يشترك في القناه ديالي ويفعلوا زر الجرس باش كيوصلكم كاع الجديد، وتشجعوني بواحد اللايك اذا عجبكم الفيديو وشي تعليق زوين. وشكرا لكم البنات، حتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. بسلام عليكم.